بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام المرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. جرح المبتدعة من عالم معتبر هل هو ملزم أم لا؟ يسن عالم تلك على جنزابي له عالم بما ترجع مبتدع وشن كتشاتشو إيه النجار مكابل قدتانو قدايو عف قدادنو وينس يسولجوش مرجع الله تشو دس يالو يقبلال دس يالو دقمو يتوال የሚለው ርዕሳችን እንደ ምሳሌ ባለፈው ትምህርታችን ሰይድ ቁጥብን እንደ ምሳሌ አቅርበናል። جمع من أكابر أهل العلم ማስረጃ በመጥቀስ ሙብተዲዕ ነው ሲሉት እነ በክር አቡ ዘይድና እነ ኢብኑ ጅብሪን ሙብተዲዕ አይደለም በማለት እንደ ተከራከሩ ዑለማዎች ሙብተዲዕ ነው ብለው የተናገሩባቸውን አስባቦችን እያወቋቸው ማለት ነው። ለምእኛ ይሄ ነገር ለኛ ሙቅኒዕ አይደለም አርኪያና አጥጋቢ አይደለም የሚል አይተናል። እንደ ያለ ክስተት ሲከሰት ሰለፊ የሆነ ሰው ምን መሆን አለበት? እንደ ያለ የሐሳብ ልዩነት ሲፈጠር ሰለፊ የሆነ ሰው ምን መሆን አለበት? የተቃወሙ የሆኑ ሰዎችን ማውገዝና መተቸት ማብጠልጠል አለበት? ሰይድ ቁጥብን ላይ ተወቁፍ ያደረጉ ዲፋዕ ያደረጉ የሆኑትን ማብጠልጠል አለበት ወይንስ ሰይድ ቁጥብን ሙብተዲዕ ነው ብሎ ያምናል? ለምን ዑለማዎች ሙብተዲዕ ነው ብለው ስለተናገሩ ሙብተዲዕ ነው ብሎ ለራሱ ያምናል? ሌሎችን ማስገደድና መቃወም የለበትም። ሙተወቅፍ የሆነውም ይሁን እኔ አልገባኝም ብሎ ራሱን ገለልተኛ ያደረገውንም አካል ይሁን ዲፋዕ የሚያደርግለትን አካል ሳይቃወም ለራሱ ሙብተዲዕ ነው ብሎ ዑለማዎች ፈትዋ አድርገዋል። ሙብተዲዕ ነው ብዬ አምናለሁ፣ እኔ ግን አንተ ጉዳዩ አንተ ጋር ሙቅኒዕ ካልሆነ የራስ ጉዳይ ብሎ ማለት ነው ያለበት ወይንስ ምንድነው የሚለውን አይተናል። ይሄ እንደሃለው ኺላፍ በሰለፊዮችና በዱዓቱ ተሚዕ መካከል ያለው ማዕረካና ግብግብ ይሄ መሆኑን ባለፈው ባሳለፍነው ደርሳችን አይተናል። ዑለማው ሱና በዚህ ዙሪያ ምን እንደተናገሩ እንመልከት። فقد سئل الشيخ مقبل بن هادي الوادعي رحمه الله تعالى. الشيخ مقبل بن هادي الوادعي الله سبحانه وتعالى يذللاቸውና كما في شرط الأجوبة الندية على الأسئلة الهولندية كذلك أسئلة لي إياك تتيق بعض الناس يرد قول الجارح من علماء السنة في بعض المبتدعة بحجة أن هذا المجروح لم يتكلم فيه باقي علماء السنة. بعض الناس كسوش كثيرو شواراتو يردوا يملسالو قول الجارح يمتشي هنا عالم نجدر يملسالو من علماء السنة كسنة علماء وجه عنده في بعض المبتدعات كمبتدعة وجه كفيل لي يتشون تشت يتنزرون تشت يملسالو كفيل سوج بحجة أن هذا المجروح يتتشو أكال لم يتكلم فيه باقي علماء السنة ቀሪዎቹ የሱና ዑለማዎች
አልተናገሩምና የሚለውን እንደ ማስረጃ በማቅረብ አሏቸው قائلا اين فلان وفلان እገሌና እገሌ የታሉ የሱና ዑለማዎች በርካታዎች ናቸው እገሌ ዓሊም አልተናገረም እገሌ ዓሊም አልተናገረም የተናገረው አንድ ዓሊም ብቻ ነው በማለት ይሄንን من علماء السنة ሆኖ ከሙብተዲዓዎች ከፊሎችን ጀርህ ካደረገ በኋላ አልቀበልም የሚሉ ሰዎች አሉ ለምን ሌሎች ዑለማዎች አልተናገሩምና የሚለውን ተልካሻ ሐሳብ በማመንጨት لماذا لا يتكلمون ሌሎች ዑለማዎች ለምን ያልተናገሩት لو كان حقا هي علم የተናገረው እውነት ቢሆን ኖሮ ለታበዑሁ በተከተሉት ነበር ሌሎች ዓሊሞች የሚል ብጅታ በመቀስቀስ فهل يشترط في الكلام على الشخص بعد تولاي عند علم سناجر وتجريحه ستتشو أن يكون أكثر علماء السنة أو كلهم قد جرحوه بزهانته السنة علماء ويم ملو بملو قد جرحوه ينسو يتشت بهن شرطنا ونه يمز إياكي تكرر قرب الله تعالى فهل يشترط في الكلام على الشخص باندي تولاي لمن ناقر وتجريحه أن ينسو لما تجت أن يكون أكثر علماء السنة يسنة علماء بركاته أو كلهم وين ملو كلهم قد جرحوه يتجت مهوناتشو شرطنا ونه الواجب لا سيما بتلين وأن هذا الجارح إيه أن المبتدع يتشي ونوعين قد اطلع على بينة من كلام هذا المبتدع كذلك مبتدعون نقر ما ترجع يزوى مالته من خلال محاضراته وتآلفه محاضرون أدام طول هوني كلال كان دبتو يتوروروا على توشن أدام طول هوني كلال وتآلفه يتافاتوا كتابوش قالوا النزان تنات هذا القول هوني كلال جرح هذا الرقو بينا له جرح مفسر له زنبلوا يدلم مبتدع له يا له كتناقروا لي يقر كمحاضرة وموسد ويم كتافاتوا كتابوشو بموسد نو يتناقروا يميز إياكي قرب له الشيخ مقبل بن هادي الوادعي رحمه الله تعالى شيخ منالو رحمه الله تعالى نعم المسألة يا إخواني ما قرأ القوم المصطلح أو قالوا هذا نانتون دموشي إنني وجنوش إنني هزبوش مصطلح الكرم مصطلح الكرم مصطلح الحديث الكرم أو أنهم ويمنني هزبوش إهن بجتا يميرجنا يمينزو يميزرو يونوت هزبوش أو أنهم قرأوه أنبوا المصطلح ويلبسون نجر قلب سوتش لي شبهة يميرجنا كوار مصطلح قرطان شبهة يميرجو تلبيس يميادرقنا شو أجبر باري وشنا شوار نقول إن لكم للناس بأعظم من هذا كذا جبتم جزفت يالله يهنا حسب الناقب الله كما تشون أن أحمد بن حنبل قال ثقة ويحيى ابن معين قال كذاب لمثال إمام أحمد رحمه الله عند الجلة ثقة تامة ينوال قال يحيى بن معين يتبال تعاليم رحمه الله قال كذاب أيضا لم ይሄ ኢማሙ አህመድ ثقة ነው ብለው ተዝኪያ ያደረጉለት ሰው ከذاب ነው ብለው ተናገሩ يحيى ابن معين فهل يضر قول يحيى وقد خالفه أحمد بن حنبل سبحان الله يحيى بن معين كذاب ነው ብለው ማለታቸው
ይሄን ንግግራቸውን ኢማም አህመድ መخለፋቸው ይጎዳቸዋልን የህያ ኢብኑ መዒን ለምን አይጎዳቸውም አሉ ምክንያቱም ቀውሉ የህያ ጀርሑን ሙፈሰሩን ኢማም አህመድ ሲቃኖ ነው ያሉት የህያ ኢብኑ መዒን ግን ከዛብ ብለዋል ከዛብ ቅጣፊ ውሸታም አጭበርባሪ ነው ጀርሕ ሙፈሰር ነው ማለት اطلع على ما لم يطلع عليه احمد امام احمد ያልደረሱበትን በዚህ ግለሰብ ላይ የህያ ኢብኑ መዒን ስለደረሱበት حتى لو جرحه يحيى ابن معين وحده يحيى ابن معين ብቻቸውን እንኳን ጀርሕ ያደርጉት ጀርሕ ሙፈሰር እስከሆነ ድረስ يساتون لو كلمة يمن ستوال فعلى هذا إذا قام عالم من علماء العصر بنيا بوقتات شنم كانوا علماء عند علم بنكسر كسر وأبرز البراهين ما ترجعوشن جلسة درجة عند علم بوقتات شنم تنكسر كسرنا ما ترجعوشن جلسة درجة لنا على ضلال محمد الغزالي أو يوسف القرضاوي أو منهج الإخوان المفلسين محمد الغزالي يبالسو نبرا السن أمام بمهنو ما ترجعوشن جلسة درجة لنا كمحاضرات الولي شلال كتابو كتاب الولي شلال يوسداتو أو يوسف القرضاوي وين يوسف القرضاوي أمام بمهنو جلسة درجة لنا ما ترجعوشن بما تقص أو منهج الإخوان المفلسين الإخوان المفلسين قالوا إخوانة النوم ينسوا منهج أمام بمهنو جلسة على الرجل لنا وأبرز البراهين لنا نقبل ويجب قبوله إن نقبلنا ويجب قبوله ما تقبلوا جدتات شنو واجبات شنو مرجع لهم مرجع يلهم ይሄንን በማስረጃ ካስቀመጠልህ በኋላ አልቀበልም ማለት ሐቅን እየመለስክ ነው ያለው ሐቅን እየረገጥክ ነው ያለው ይሄ ሊታወቅ ይገባል ሐቅን መርገጥ ደግሞ የሰለፊዮች ባህሪ አይደለም ማስረጃ መቅረብ አለበት ዝም ብሎ አንድ ሰው ብድግ ብሎ ያለ ማስረጃ ሙብተዲዕ ነው ቢል ዋጋ የለውም ተቀባይነት የለውም ለዚህም ነው ተቀባይነት የለውም ለምን ነው محمد بن يحيى الذهلي إنه وأصحابه محمد بن يحيى الذهلي إنه بزربوته قد بدعوا الإمام البخاري إمام البخاري مبتدع بالواتوال وأدوه هاي لن يأوكت أدرسوا باتوال إمام البخاري من محمد بن يحيى الذهلي إنه بالنجراوته قد بدعوا الإمام البخاري إمام البخاري مبتدع بالواتوال وأذوه بقام أستقيتواتوال ولكن العلماء وعلى رأسهم مسلم علماء عندما نجنت إمام مسلم يقنالوا إلى يومنا هذا إن يعلن باتوك درس يالو علماء خالفوا الإمام محمد بن يحيى أن تقبلاتهم تقرأتهم لمن كتب على لماذا خالفوه إن مسانيتهم لمن أن تقبلاتهم لأنه ليس معه ولا مع أصحابه حجة ما ترجع إلى يوم النماذج ما ترجع يلا يوم النماذج إهنو إن أهل يورانا لنو جلس هنا ما ترجع كقرب لي ያን ነገር الشيخ مقبل بن قالوا
فعلى هذا إذا قام عالم من علماء العصر وأبرز البراهين على ضلال محمد الغزالي أو يوسف القرضاوي أو منهج الإخوان المسلمين نقبل ونقبل ويجب قبوله مقبل قدتاتنا ويجب قبوله ومن يعوشاهن يراسب الدين أتشكتكن كفلك أن تتقبل إني قلت على من البتم على ركاني أتقابل إلى اللم إيامنا حق الله مجلس منك شيخ من قالوا ويجب قبوله قالوا وعلا يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا الآية يهني قرآن أنت ما سجى قرب نعم إذا جاءنا العدل تمن يونسو عدل يونسو كمتا نقبل لن كما هو مفهوم الآية القرآن أنت مفهوم إيه نون إذا جاءنا العدل نقبل لن فأين أنتم من الآية التي تدل على أنه إذا جاءنا العدل بنبأ نقبله عدل يونسو يونس جناب يا متقلل مقبلا للبن يميدقمو يهونون أنكز يتنا لا تشوتنا أنت على نببات شوت من دي وإذا جاءنا فاسق يهونسو كما تاقل بنبأ يهونس زنا يزو كما تا لتبينوا رقابلا الناس أرالا أن نقبلوا مالك إهد فالمهم والله القوم الذين يهزبوش ملبسون ناتشي والله إيه يا شيخ مقبل ابن هادي الوادي إنا بكر فالقوم ملبسون أنني علماء وجه ما سرجا يزو ذا ما سرجا يمينا جروت النقر عليك قبل مالك أنني سوت ملبسون ناتشو بأمة وراي الشبهة يميرتو جل سوت ناتشو مخالفون لعلمائنا المتقدمين متقدم لهرس علماء وجه أقام يميصارروا سوت ناتشو ولعلمائنا المتأخرين زجتوا لوطت علماء وجهاتهم يميفالس هنا أقام يازو سوت ناتشو إيه نو العلماء أقام مالك الشيخ مقبل عند علم بوقتاتشن مثل يودقوا سوتشن ضلالاتشون قلت كادر الرقا ككتاباتشو لنا سوي شلال كنقراتشو لنا سوي شلال إهني مكبل قد تعلبنا لا يلزمني ولا يقنعني إيه ملبسوش عدت يا مطلتي هنا قاعدة ملك كذلك العلامة الشيخ عبيد الجابري حفظه الله من قالوا يا شيخ أياكي تيقات متى يقال هذا الجرح يلزمني وهذا الجرح لا يلزمني إيه جرح لين أي ملكتين ويم يملكتين يمي بالو مكنو يمي تياكي قرب لك متى يقال هذا الجرح إيه تتشت يلزمني أمي زي مكانه وهذا الجرح إيه تتشت دقمو لا يلزمني لين أي ملكة أمي بالبت أقدر أمي اللوي سيراتشو من هذا الشيخ الجواب والله العلامة الشيخ عبيد الجابري الأصل قالوا أن هذه قاعدة ليست على منهج السلفي إتشي سلف وتاتين بسلف وتاتين منهج لا يللش قاعدة عدس مسرة نشا عدس قاعدة نشي بسلف وتاتين منهج لا يللش ونشا قدم لا ينو الشيخ المقبل عندنا دروس مالته فالمهم القوم ملبسون مخالفون لعلمائنا المتقدمين ولعلمائنا المتأخرين بلون دارس مرض الشيخ عبيد الجابري من قالوا الأصل أن هذه قاعدة ليست على منهج السلفي بسلفوت منهج لا يالفون الشاب الجرح متشت
إذا صدر كمنت عن عالم كعلم كمنت ذو خبرة في الرجال وندوتن بتملكته بكي مويالو متتسوچن مال ذو خبرة في الرجال والمقالات نيغروچن بتملكته بكي جنزابي يالو كهونا كان علم جرح كمنت وجب قبوله مقبل جدتا ነው وجب قبوله أسمرني شيخ مقبل قدم يجيب قبوله بلو እንዳሉ አይተናል ويجب قبوله ግዴታ ነው እንዳሉ الشيخ عبيد ደግሞ ምን አሉ الجرح إذا صدر عن عالم ذو خبرة في الرجال والمقالات وجب قبوله مقبل جدتا ነው አማራጭ የለህም ማለት وجب قبوله ما دام أنه أقام عليه الدليل ما ترجع اسكاق ومداد مقبل قديتها النار ولهذا قال العلماء لازم علماء من قالوا الجرح المفسر الجرح مفسر يتبرع الرأي هنا مكنياته يتتكسي هنا تجد مقدم على التعديل المجمل لك هنا تعدل لما يستطوال بالوال العلماء ولهذا قال العلماء الجرح المفسر جرح مفسر كهنا يتتكبت مكنياته كتتكس إهن سلم منه إهن أمنت سلم يامنه إهن يقر سلسنا قرنه تبرو كتبرارا إيه جرح مقدم قدميان يستطال يلالو علماء على التعديل المجمل نبلو بتقلو كيننا نو غري بلو كانوا اكن جرح مفسر يادرغو قدمي يستطال فنحن انيال لا نلزم الناس سوچن الناس جددمار باقوالنا بنغغروچاችን الناس جدداتهم او اقوال فلان ويم بغلي نغغر الناس جدداتهم يغلي نغغر تقبلوا يኛ نغغر تقبلوا ብለን ሰዎችን አናስገድድም الذي يلزمهم الدليل الناس قدده ما ترجعونه الناس قدده ما ترجعونه ما ترجع እየተከሰልክ ይሄን ይላል ይያል ኪታቡን ቁጭ ያደረገልህ ከነገልጹ ከነ ሙጀለድ ግን ቁጭ ያደረገልህ ይሄንን ሐቅ አልቀበልም ማለት ይሄ ጤነኛ የሆነ ሰው ይሄን አይለው فنحن لا نلزم الناس بأقوالنا أو أقوال فلان ينyan ንግግር ተቀበሉ የገሌን ንግግር ተቀበሉ ብለን ሰዎችን አናስገድዳቸውም ነገር ግን الذي يلزمهم الدليل ما ترجعوا ነው የሚያስገድድህ ሐቅን ረግጠህ የት ነው የምትሄደው እሺ ይሄ ነው የሚያስገድድህ ማስረጃው ነው الأجوبة المنهجية من لقاء الشيخ العلامة عبيد الجابري مع مدرسة العراقية كذه يتوى السلمان أنني ولدت علماء قد تانو شيء تنبه جرح مفسر كهونا من عالم كهونا ذو خبرة في الرجال والمكانات وجب قبوله مقبل جدتها نو مبتدع بالهما من علبك أما رجل ما الفلسفة أتسلم ما ترجعونه ما يتألبس جدتها ما درقبه ما ترجعونه سلفي وجه علماء وجه حكم سيساته بمخالف وجه لي بعلم وعدل بعلمنا بعدل مونون أو قال بعلمنا بعدل والثاني كوسن وهنا أحكامات يوم يمتملس كهنا أنت يمتملسوا بجهل وهوى بلا ما وقلنا بما هاي من نتمول لسوق الجبهل هنا ابن خزيمة رحمه الله تعالى حين جرح محمد ابن حميد
محمد بن حميد የሚባልን ሰው ተቹት ابن خزيمة رحمه الله تعالى مع علمه እያወቁ ابن خزيمة ያውቃል بتزكية إمام أهل السنة أحمد بن حنبل له إمام أحمد يا أهل السنة إمام يهون في إمام أحمد محمد بن حميد تزكية عند درجت يوقو ابن خزيمة قال جرح درجت محمد بن حميد مال تملكت ابن خزيمة جرح درجت محمد بن حميد إمام أحمد رقمه تزكية درجت قال ابن خزيمة من قال لو عرفه أحمد بن حنبل إمام أحمد بيوقت نورو محمد بن حميد بدن بيوقت نورو لما أثنى عليه آية ودسة منبرة بدن بسلا وقت نجي تذكرة الحفاظ كسني كتاب يتوسل مرة سلفلتاتني نعم عند مجروح سواله ያንን ሌላ የሱና ዓሊም ተዝኪያ የሚያደርገው ከሆነ ሁክማቸውን ረድ ማድረግ ሳይሆን ኢማሙ አህመድ የሙሐመድ ብን ሑመይድን ሁኔታ ቢያውቁ ኑሮ ተዝኪያ አያደርጉትም ነበረ ይሄ ነው ማለት ያለበት አንድ ዓሊም ምክንያቱን ካቀረበ نعم ينقر علماء وجه ليلا حساب عند الله شو يوقف ينقر يراس الحساب مالك ابن خزيمان يا إمام أحمد تزكية الكلكلاتهم من قول الحق فيه محمد بن حميد بن بالون بتملكة حق كما نقر الكلكلاتهم مالك الكلكلاتهم مميع وجه إذا ما ترجع يمي درجة ما ترجع لك يمي درجة ما ترجع منه بما ورد عن أئمة أهل الحديث والجرح والتعديل من اختلاف في جرح الرواة أئمة الحديث جرحنا تعديل لي مرينا برو علماء وجه رواتوች ላይ ጀርህ በማድረግ ተለያይተው የለም ወይ ለምሳሌ አሁን እንደምሳሌ እንዳየነው ابن خزيمة ኢማሙ አህመድ በሙሐመድ ብን ሑመይድ ላይ ተለያዩ ኢማሙ አህመድ ተዝኪያ ያደረጉት ابن خزيمة ደግሞ ጀርህ ያደረጉት ስለዚህ አئمة أهل الحديث أئمة الجرح والتعديل رواتوችን ጀርህ ሲያደርጉ ይለያያሉ ስለዚህ ይሄ የነሱ መለያየታቸው የሚያሳየው ምንድነው አሉ من قبل اختلاف الفقهاء في المسائل الفقهية الاجتهادية لك يسنا علماء وجه يحدث علماء وجه لجرحنا لتعديل مريهن علماء وجه سوتشن بمتشت لي يمل لا يجد في قهري قالت على جنزابي يالاتشو في المسائل الفقهية الاجتهادية اجتهاد يمناسنا بدو يهونو مسائل الفقهية كفقه قا تيسرنا يالاتشو نتبوشال إذا لا فقهاوش اندم لا يهلو يننم أئمة الجرح والتعديل أئمة أهل الحديث في جرح الرواة من لا يتاتشو كذلك مساسين في قهلي اجتهاديا من يستنادقوا اجتهاد من يستنادقوا المسائل الفقهية الاجتهادية أنه لك عند الزانو تمساسينو أنه والتي يسوغ فيها الخلاف من غير إنكار أن المسائل الفقهية الاجتهادية لي خلاف ما درك تتقبل النتال لو سائغنو من غير إنكار عنده لا يسايقاوم لك عند الزانو أئمة الجرح والتعديل من لا يوسف عند الزانو بمالس مميعوش ما فرجاك الرب منالو وبما أن البدعة بدعة سبب من أسباب الجرح
عند أئمة أهل الحديث يحديث بالبيتوش قام بدعة عندهم سو جرح لما درك يتقمطوا أسباب وشالو كنذا أسباب وش مكاكل عندهم بدعة لك عندها سبب بدعة نو عنده سبب بدعة نو مالته عنده سبب بدعة عنده سو جرح اندي الدرج كم يدرج نتوش مكاكل عنده سبب بدعة نو لهذا الذي سبال المميعوج فالاختلاف في التبديع تبديع لي من لا من قبيل الاختلاف في المسائل الفقهية الاجتهادية فالاختلاف في التبديع تبديع لي من لا من قبيل الاختلاف كمن لا يثنو من الدبار في المسائل الفقهية الاجتهادية أيضا كفقه قام تسمت يالاتهم مسائل وشالو اجتهاد قراتل الناس نابدون أنني لاي ملاية سائغ له نولو أئمة الجرح والتعديل رواة سليم يمنى دربت ملايتم الزاوي قبالنا سلازم الاختلاف في التبديع عند سو مبتدعنا مالتنا ويم مبتدع عيدا لم يلتو علموش مالتنا كفلوتو علموش مبتدعنا علو كفلوتو مبتدع عيدا لم بلو ملايتم انه اجتهاد الناس نابدو مسائل الفقهية قالوا كان زي مدبال بمالك مميعوج حساباتنا قرب ثم زعموا كزمر أن كلام علماء الجرح والتعديل في الرواة من حيث الأصل علماء الجرح والتعديل رواة وشن حديث زقال وشن بتملكة من ناقرس نيقر أصل مجمر هو من باب الاجتهاد المبني على الرأي والاستنباط هو من باب الاجتهاد باب الاجتهاد السنو من كتوار المبني يتمسرت شهون على الرأي بأسايتنا والاستنباط برأينا باستنباط يتمسرت هنا باب الاجتهاد والسنو من جباو وليس هو من باب إخبار الثقات تمانيونو سوج كمنا قروت أخبار وسط أي مدبمة التي يجب قبولها ما لم يتبين خلافها أخبار الثقات تامان يهونو سوج من نقراتشو أخبارات ليلة كالنسو قا يميقاتش نقر اسكال تقن يدرس مكبل قدتا نو كذا أي مدبمة انقدي وانا شبهات وشي ስለዚህ ኢልዛም ማድረግ አትችሉም ኢጅቲሃድን የሚያስተናግድ ነገር ነውና ኢልዛም አታድርጉን ባካችሁ ተውን ገለል በሉልን ፈቅበሉ ባካችሁ አትጨጭቁን የሚሉት ለዚህ ነው ثم زعموا أن كلام علماء الجرح والتعديل في الرواة من حيث الأصل هو من باب الاجتهاد المبني على الرأي والاستنباط بصايت مسرتنا ويتجنبنا أصله هنا رواة بتملكته علماء الجرح والتعديل من ناقر سليقرين وليس من باب أخبار الثقات كأخبار الثقات من بدبا إلى اللمن التي يأتي أخبار الثقات يجب قبولها مكبلا جدتا ستهن ما لم يتبين خلافها بصوت قراني ونقر قلت اسكالون درس أخبار الثقات يمكبل جدتا اللبنا جيني كلام علماء الجرح والتعديل في الرواة من باب أخبار الثقات أي قرم كمن أنه من مدوانه مثل المسائل الفقهية الاجتهادية التي يصغ فيها الخلاف من غير إنكار إيه نوع مميعات هذا الذي ذهبوا إليه واستدلوا به تأصيل باطل وفهم مغلوط إيه عبارات شو إيه أكهادات شو إيه تأصيلات شو إيه مرحات شو عندما سرت هذا من كسات سبت نجر تأصيل باطل هنا تأصيل وفهم مغلوط يتساسات هنا جنزابين يتساسات هنا جنزابين
ይህን ሁሉ የሚያደርጉት ለምንድን ነው? للدفاع عن أهل البدع የቢድዓ ባለቤት ለሆኑ ሰዎች የሚያደርጉት መመከት ማለት ለቢድዓ ሰዎች የሚያደርጉት መመከት እኛ ዑለማዎች የሚናገሩት ንግግራቸው ማስረጃ ያለው ከሆነ የሚያስገድደን ማስረጃው ነው እንጂ የዓሊሙ ንግግሩ አይደለም ካንደበቱ የሚወጣው ቃሉ የሚወረወረው አይደለም የሚያስገድደን ማስረጃው ያቀረበው ማስረጃው ነው የሚያስገድደን እኛ ማንኛውንም ዓሊም ያለ ማስረጃ አንቀበል الإمام ابن باز رحمه الله تعالى مجموع فتاوى ومقالات متنوعة من لالو فلا يجوز أي فكر اتباع قول أحد من الناس كسوت يانزل سو نقر مكة لا يفكر كائنا من كان من يوم عالم يهون من يوم سويه من يوم شيخه من يوم أستاذه يمن سو نقر مكة لا يفكر إلا إذا وافق شريعة الله كالله شريعة يمي قدم كالهنا بستكرار وإن كان عالما كبيرا تلك عالما كبيرا إيمان نمسو نقر مكة أي سكدم نقرقن إلا إذا وافق شريعة الله كالله شريعة يمسمع ما كوانا يمكبل كدتا له إيه تكتل كان له أنت ما ترجعونه النمر سلفي وجه لا يلزمون أحدا ما ننمى آيات كدم بل ولا يقبلون من أحد أن يتعصب لأحد من الناس كائنا من كان لما نمسو يهد ذرني النفس إن داتقوا سلفية أي ثبت لما نمسو ما ترجعون ما يتجنى ما ترجعون تهلخ ما ترجعون يقربون ما ترجع بمايت ما ترجعون تقبل على بقديتها من الكمال ما ترجع كله تالفوا الله የሱና ሰዎች አቋማቸው ይሄ ነው ማንንም ሰው ተከተሉ ብለው ሰዎችን አያስገድም አበደን ማስረጃውን ብቻ ነው እነኚህ ሙመይዓዎች ليس هو من باب أخبار الثقات التي يجب قبولها ما لم يتبين خلافها كلام علماء الجرح والتعديل في الرواة يمناقروا تنقر من باب أخبار الثقات أيضا لما أخبار الثقات أو مكبل قدتانو إننا منالن ليلا تقاراني نقر استالمت أدرس إيهجن إزدا أي قبام لم يلو أبا والاتو إيهن عندهم يلوت لما ابتدعوك لما مكتنا لما التلاكل اجتهاد يمناسنا قد يتلونا لمن دنو من نتعقاتكو لمن دنو ሰዎችን የምታስገድሉት እያሉ ጧት ማታ አፋቸውን የሚከፍቱት ለሙብተዲዓዎች ዲፋዕ ለማድረግ በወሰለ الامر ببعض رؤوسهم الى ان يزكي ከፊሉ ተዝኪያ ሲያደርግ እየሰማን ያለ ነው ሱፊያዎችን ተዝኪያ ሲያደርግ ሱፊያዎችን ዑለማዎች ናቸው ታማኝ የሆኑ ዑለማዎች ያሉባቸው ውስጣቸው ይያለ ويزكي مذاهبهم አሻዒራዎችን የተለያዩ አህለል ቢድዓዎችን ተዝኪያ ሲያደርግ እንሰማለን ኢኽዋኖችን ሙመይዓዎችን ሐዳሪያዎችን ተብሊጎችን ተዝኪያ ሲያደርጋቸው ትሰማለህ ويزكي مذاهبهم አቋማቸውን ጥሩ አቋም ነው እያለ ሲገልጽ ትሰማለህ ويؤيده على كل ذلك أتبعه الجهلاء مهيمان على وجهه تكتاوچو የሚያበረታቱትና የሚያጠናክሩት ሲሆኑ ሼክ ማለት ኡስታዝ ማለት የኛ ኡስታዝ ነው ሌላ ማን አለ ደግሞ እያሉ አላዋቂ የሆኑ መሃይማን የሆኑ ደጋፊዎቹ የሚያበረታቱት ሲሆን ማለት ነው ይሄ ሁሉ የተለያዩ ቃዒዳዎችን
የሚያቀርቡት ከሐቅ ለማፈንገጥ والثبات على الباطل بباطل ላይ ለመጽናት የተለያዩ ቃዒዳዎችን ፈጠሩ لا يلزمني له لا يقنعني له እኔ አያረካኝም እኔ አይመለከተኝም ይላል جرح مفسرا بمواقات عند علم بكي مكنات أقربه يعني مفسر يقولون جرح بمواقات رد أخبار الثقات تمام يقولون علماء من نقرات ونقروش ملس ومسس كذلك عند مبتدع لمالت علماء مسمومات አለባቸው ወይም በርካታዎቹ علماء መስማማት አለባቸው የሚል አዲስ اصول مضاده لاصول اهل السنه لاهل السنه اصولዎች የሚፈለሱና የሚጋጩ የሆኑ አዲስ ነገሮችን እያመነጩ ያሉን ሰዎች በአላህ Subhanahu Wa Ta'ala ፍቃድ በቀጣዩ ትምህርታችን መልስ እንሰጣለን ይሄ كلام علماء الجرح والتعديل في الرواة من حيث الأصل هو من باب الاجتهاد المبني على الرأي والاستنباط وليس هو من باب أخبار الثقات التي يجب قبولها ما لم يتبين خلافها كذا ما كاتل علماء الجرح والتعديل رواتوችን ጀርህ ከሚያደርጉባቸው መካከል አንዱ ቢድዓ ነውና ቢድዓ ላይ ዑለማዎች ተብይዕ ላይ ዑለማዎች ቢላዩ አንድ ሰው ሙብተዲ ነው በማለት ዑለማዎች ቢላዩ ይሄ المسائل الفقهيه الاجتهاديه ላይ ዑለማዎች እንደሚላዩ ሲላዩም አንዱ ባንዱ ላይ ኢንካር እንደማያደርግ ይሄም ከዛው ነው የሚመደበው ለሚለው ሹባቸው በአላህ Subhanahu Wa Ta'ala ፍቃድ በቀጣዩ ድረሳችን እንመለስበታለን መልስ ይሄን በተመለከተ ማለት ነው هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد